السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو بعد السيارة والوكالات ما في موجود بعد بلاستيك زيادة في أصفر. إن شاء الله اليوم في بدلي هذا بلاستيك بعد ركب ليزر LED شغل خلاص بعدين في شوف كيف شوف ما شاء الله ترتيب خلاص. شوف بدلي بلاستيك. شوف بعد هذا أساس شكل كيف. شوف سيم شكل وكالة هذا. شوف بعد تشيك مشان هذا ميزانية. شوف هذا كود كيف. شوف لاين مرة برابر سيدة ما في فوق ما في تحت. شوف هذا لازم ميزانية مرة برابر سيدة. الحين شيل سيارة برا بعدين في تشيك مشان كوا كيف هذا. شوف الحين تشيك مشان هذا ساعة كوا كيف. شوف هذا ديم كيف. شوف ما شاء الله. شوف سيم نهار. شوف هذا مشان فول هذا. شوف كيف ما شاء الله. شوف يجي عيون بنا تيجي واجد قوي فول هذا. شوف ما شاء الله زيادة بايت في ركوع حتى ميزانية مرة رقم واحد. شوف